لا عاوز اقول لك ان انا شفت الفيلم بس ما عايز اسال، هو في ناس بجد زي ويليام كده وبيعملوا كده عشان اللي بيحبوهم فعلا؟ طبعا في. عارفه الاول الفيلم ده نجح ليه؟ ليه؟ عشان القصه كلها عن التضحيه، ان في واحد قرر يفضل وفي حتى لو كل حاجه حواليه بتنهار. عارفه ايه اللي بيخلي علاقه بين اتنين تكمل النهايه؟ لا ايه؟ ان واحد فيهم يقرر ما يسيبش التاني، يفضل متمسك بيه مهما حصل. العلاقه ما بتبصش غير لما الاتنين بيستسلموا للملل واليأس اللي بينهم، وطبيعي جدا اليأس والملل يعدي عليهم، بس اللي بيحب بجد هو اللي بيقرر انه يتسوق على اليأس دوت ويخليه تحت رجله ويدوس عليه عشان العلاقه دي تكمل. عشان اللي بينهم كبير. كلامك جميل فعلا، بس عايز اقول لك ان الناس بتتغير. لو حبهم حقيقي ما بيتغيروش. ويليام كان ممكن يستسلم زي اي حد، لكنه فضل مكمل عشان كان شايف في التضحيه دي معنى حياته. تعرف نفسي اكون البنت اللي ويليام بيحبها. انا كمان نفسي اكون زي ويليام، مش بس عشان لا، عشان اعرفك ان ربنا يستاهل ان ايدك تبقى في ايدك. جدا انا ليا مين غيرك؟ ليه دايما بحس ان الحب ما بين اتنين بيبقى في الاول حب وفي الاخر حرب؟ طب ما احنا ممكن نخلي الحرب في صفنا نحولها لحب، وحتى لو حسينا بملل ما ده طبيعي، بس اللي بينا يستاهل نعدي الملل والموج وكل حاجه وحشه من اجل اننا نفضل مع بعض. اللي بينا مش شهوه ولا كاس خمر على ما نروق منه نتصدم من الواقع، لا، اللي بينا مجدعه بالاتنين. واحد قرر يضحي، واحدة قررت توهب حياتها لحبيبها. صدقيني انا بتكلم معاكي من قلبي. تعرف ان كلامك بيأثر فيا بجد، حاسه اني عاوزه اعيط مش عارفه ليه. طيب لو قلنا اننا هنعيش زي القصه دي، ايه اللي يضمن انك هتفضل زي ما انت؟ تيجي نوعد بعض وعد مختلف. ازاي؟ نوعد اننا ما نسيبش بعض مهما حصل. لو الدنيا قست علينا، لو تعبنا او ملينا، واحد فينا يشيل التاني. طيب لو حد فينا غلط؟ نعاتب، نحكي، لكن ما نستسلمش، لان اللي بينا يسعى. طيب لو في يوم حسيت ان مش زي ما كنت؟ ساعتها اكون قوتك وارجع لك الاحساس اللي ضاع، زي ما ويليام كان سند لحبيبته لحد اخر نفسي. كلامك كبير، فعلا ممكن يكون حقيقي فعلا. الحقيقه مش في الكلام، الحقيقه في الافعال. وانا مش هقول لك كلام وخلاص، انا من جوايا عاوز وناوي، ودي حاجات بتخلي ان الدور الباقي مش عليا، لا، عليكي. طيب قول الوعد اللي عاوزنا نقوله. نوعد اننا هنحافظ على اللي بينا، نكون لبعض امل حتى لو الظروف قاسيه، وما نسمحش اليأس يدخل بينا. وانا ازود كمان، نوعد اننا نكون لبعض بدايه جديده كل مره مهما حصل. هو ده الكلام اللي احب اسمعه قوي، دي طاقه منك انا محتاجها. اهم حاجه في اللي بينا انك تكوني فاهماني وانا فاهمك. واضيف لكلامك بعد اذنك ان اللي بينا مش هيكون وعد بس، لا، ده اكتر من وعد، ده عهد. وانا موافقه على العهد ده، وهبدأه معاكي بحاجه صغيره. انا مش زي ويليام، لكني مستعد اكون اكتر منه عشانك. وانا كمان مستعده اكون اكتر من مجرد حبيبه. انا عايزه اكون هوده، وحكايتك ان تكتبها بايدك. يبقى ان الاوان ان اكتب لك بايدي قصيده عامله زي اجمل فستان ممكن تلبسيه، متصممه مخصوص علشانك. اوصف لك فيها كل حاجه، اكلمك فيها عن اجمل مشاعر اللي ممكن احسها معاك، اقول لك كل حاجه في دقايق بسيطه. انا متحمسه لنسمع. يبقى يلا نبدا ونقول بسم الله. أنا قاسي على من يقسى عليكي، وحنين ليكي، وصفات الراجل بالملي مزروعة بالكامل في عروقي. كون الجنة لما النار دي تقرب مني، كون البلسم لما الجرح يجيلي ياكلني، كون الصاحب لما أصحابي كلها تخدعني، كون الحضن اللي يشيل مني برد وهمي، كون الشمعة لو نور الدنيا دي غاب عني. إحنا في زمن الطعنة بتيجي من ناس من لحن ومن دم. لو أنت كمان تبقى عليا، هتبقى خيانتك هي السهم اللي بيقتلني. وساعتها هكون ويليام مولس في فيلم فريدم، لما ساوموه يستسلم ليهم في مقابل انه يعيش بحياته، لكنه فضل انه يموت من اجل تعيش حرية. ويليام مولس ذبحوا حبيبته من غير ما يكون لها ذنب في حاجة، بخوا السم بألعابهم، وعشان رفضت تستسلمهم فجابوها غدر وعلى غفلة وذبحوها زي اللي بيذبح فرخة. قام ويليام حارب جيش بالكامل، جاب اللي ذبحها وذبحه بنفس السكينة والعين بالعين، علشان طفها يفضل قايد دايما في عينيه. وساعتها كتبوا اسمه بين الأساطير، وانا عايزك تبقي شبهها جميلة، بتمنى تكوني كحبيبة ويليام لكن على أرضي وبين إيدي، وتكون الحضن اللي يلم جروحي ويطيب ريقي، وأعمل لك جمعيات وأسهر ما أنام وأشيل همك على كتفي. إن شاء الله أمسك شغلانتين، واحدة الصبح وواحدة العصر، وعادي التالتة تكون بالليل، علشان في الآخر أقدر أجيب لك بيت. إنما إيه يليه ذيكي؟ ما أنا من غيرك دنيايا فاضية، ما فيهاش أهداف ولا حاجة حلوة، زي سفينة تايهة في عرض البحر وملهاش صاحب يسأل عنها. أما الحب يا ويل عليه. شوفي ويليام مولس كان عمل إيه، خلى الحجر الصخر المية تخشه، خلى الحلم الصعب ما فيش أسهل منه، خلى اللي عمره ما حاول ينجح بقى بيحاول،
كان عنده عزيمة تهد العالم، أنشأ قصة حب عظيمة كان ليها الليل بحلاوته الحلوة وكانت هي السما جواه. كانوا لما بيتقابلوا كان القمر النايم يصحى علشان يفتح نوره ليهم، كانت كل نجوم السما تلمع في حضورهم، كان البحر بيضرب موجه تحية عشانهم. الحب حبيب اللي يحبه ويديله من خير وياما كتير، وعدو اللي يهينه ويستهزأ بيه وكأنه هزيل. الحب ده أجمل حاجة في الدنيا. مهما يكون الواحد قوي قدام محبوبته بيبقى ضعيف، بنبقى سيوف قدام الناس بس معاك السيف بيسيح. ويليام كان معروف بقساوته بس لما بيبقى مع حالته كان بتحول طفل صغير. ويليام حارب حتى الآخر، مات معدوم من غبر رخيص. أنا نفسي تكوني فيكي منها وأحارب كل الناس علشانك وأثبتلك إن أنا أقوى الناس، بضعف بس أما أبقى قبالك. نفسي تكوني انت حياتي واعمل علشانك ياما حاجات، وادخل شركة مع اصحابي في ايها مشروع يفتح باب رزق علشان في الاخر اخلك ليا وتكون الزوجة ام الاولاد. عاوزك تبقي لي النخل في ارض الصحراء، عاوزك تبقي لي الحضن اما الدنيا تبقى زي رياح الخمسين، عاوزك تكوني لي الجسر اللي بطلعني من بحر الهم لمواني الراحة. احنا في زمن الطعنة بتطلع من ظهر اللي كنا فاكرينه سند. مش عاوزك تبقي الريح اللي يهدلي سقفي، مش عاوز قلبي يشيل منك زي ازازة انكسرت ملهاش لازم. انا عاوزك شجرة بتطرح ورد في عز خريفي، عاوزك تبقي لي نسمة صيفي، عاوز اما ابص في عينك بقى احس اني بشوف الجنة، عاوز ابني لك بيت وسط الزحمة واسيب لك في مكان للضحكة. انا من غيرك بشعر ان الدنيا دي باهتة، زي اللوحة اللي من غير لون يظهر ملامح، زي الفيلم اللي من غير صوت ملهوش معنى. شغفي بدونك زي الساعة اللي عقاربها انكسرت. اليوم من غيرك زي المية اللي ما بترويش أرضي. من غيرك هفضل على حالي، ما عنديش الشغف إن أعمل حاجة ولا عندي اللسعة عشانه. بنزل شغلي عادي الصبح وبخلص وارجع على بيتي واليوم بيجيب اللي وراه وهلم مجرة. لا جديد في حياتي لكن حبك قادر إنه يوصلني لمكان ما أنت تكوني حابة. شفت الحب جميل إزاي، شفت الحب بيعمل إيه ويقدر على إيه. بيلبس التايه بوصلة، بيلقي الغرقان من المية، بيحول الحلم الصعب لحاجة صغيرة نقدر نمسكها، بيحول الحزن لضحكة والضلمة لنجمة، بيخليك تبقى البطل القادر انه يحارب مليون جيش من الاحزان. الحب ساعات بيكون زي البحر، عمقه يخوف بس المية بتاعته بتطفي نار الانسان. في حاجات مطلوب فيها ان احنا نجازف من اجل نفوز كالابطال، وانا طبعا مجازف وخصوصا لما يكون هدفي هو انت الارض اللي انا حاسس جدا ان مع مرور الايام هتطرح وردة، وانت السما اللي ضلها جوايا وبحميني من مر البرد. انا وعد عليا افضل جنبك واكون كالارض اللي تشيلك واقاتل في الدنيا عشانك ولو الدنيا هتبقى لي حق. ويليام وولس اصبح اسطورة مش علشان كان اقوى الناس ولا اكمنه سيفه كان حاني. ويليام وولس كان حساس، كان بيحب حقيقة بجد، ومن قصة حبه بقى اسطورة وتحدى العالم بالكامل من أجل حبيبته يكون ليها. حتى أما حبيبته اتذبحت قرر في الآخرة يفوز بيها. ويليام لحظة ما عدموه كان ماسك المنديل إياه اللي كانت مدياهوله حبيبته أول ما تقابله، ما سابوش إلا لما روحه طلعت. في بنات تستاهل نسعى لها وتستاهل روحنا نقدمها لها، وأنا وعد عليا أفضل جنبك ولحد آخر يوم في الدنيا. كان عنده حق ويليام لما قال في الآية فريدم، الحرية الحقيقية اللي الواحد بيحلم بيها وبيموت علشانها هي انت الحرية، انت الدنيا وما فيها من ناس، انت الصورة اللي طول عمري بحاول ارسمها والوقت خلاص الصورة اكتملت، فاضل لي بس البرواز. فريدم فريدم فريدم.